اير بالانسنج الهدف منه التحكم بكمية الفلوريت المار في كل دكت، ولكن خلينا نتناول الموضوع بشكل مختلف شوي لحتى احنا كمهندسين نفهم بعض الجوانب اللي مهم انه كل مهندس يكون فاهمها. واذا كنت بتعرف ايش هو الاير بالانسنج او اول مرة بمر عليك هذا المصطلح فبنصحك تحضر هذا الفيديو للنهاية. لحتى نفهم الاير بالانسنج مظبوط بالبداية بدنا نشرح عن اشي مشابه له بالكهرباء. في الكهرباء عندي إذا كان في كرنت قابل تفريع على التوازي، صار في عندي على مقاومة واحد ومقاومة اثنين، فالتيار الجاي من هون راح ينقسم إلى قسمين، بعدين يرجع يتجمع ويكمل. الآن نسبة هذا الانقسام، يعني في عندي على سبيل المثال 100 أمبير، قديش منهم بروح على المقاومة واحد وقديش بروح منهم على المقاومة اثنين؟ هذا بيعتمد على قيمة المقاومة. كلما كانت المقاومة أصغر راح يروح لها كرنت أو تيار قيمته أكبر. ليش؟ لأنه دائما التيار بهرب إلى المسار الأقل مقاومة، وأما في مقاومة أقل التيار بروح عليه. وبالتالي إذا كانت هاي R تساوي زيرو على سبيل المثال، هذا الباث كله مقاومة صفر نظريا، يعني هذا ممكن ولكن عمليا مستحيل، فالتيار كله راح يهرب باتجاه المقاومة واحد، يعني راح يتجه باتجاه الباث الأول، والكرنت راح يكون بباث تو زيرو. وإذا كانت قيمة المقاومة في 1 تساوي المقاومة في 2، وبالتالي راح ينقسم هذا التيار مناصفة تمام بقيمة متساوية. الآن نفس الاشي بصير عندنا في أنظمة الهواء في الدكتس. الهواء دائما يهرب إلى الباث الذي له لسز أقل ومقاومة أقل. يعني أنا إذا كان في عندي هواء جاي هون من مروحة مثلا، وبعدين قابل تفريع التوازي، فالهواء راح يتجه بشكل أكبر إلى المسار الذي له مقاومة أقل. فوين ما في فيتنجز أقل، وين ما في فريكشن أقل، الهواء راح يروح بصورة أكبر على هذا المسار. هاي النقطة الأولى لازم نوضحها. في عنا كمان نقطة، لنتخيل إنه في عندي دكت أبعاده 20 ب 20 سنتي، يعني 200 ملي ريكتانجولار. في هاي النقطة واحد كان الضغط 30 باسكال. مر الهواء بفلوريت 100 لتر بير سكند. هي طبعا كلها أرقام تقريبية مش صحيحة، ولكن توضيح الفكرة. فال100 لتر بير سكند كفلوريات مرت في هذا الدكت لمسافة معينة، خسرت خلال هذا المرور 10 باسكال. فعندنا لوسز بالبرشر 10 باسكال، فعنده نقطة اثنين راح يكون قد ايه البرشر؟ 20 باسكال. يعني كان عندي 30 باسكال، خلال المرور هون خسر 10 باسكال، صار النهاية عندي 20 باسكال. الآن عندي في الأوتسايد هون نفترض عندي 0 باسكال، على أساس إنه أنا عندي القيم كلها بالجيج مش أبسوليوت بريشر. فعندي هون في الأوتسايد عندي يا 0 باسكال، فبي 2 بي 2 اللي هي 20 باسكال، اللي هو على مخرج الدكت هون الهواء كان 20 باسكال، وبالخارج عندي صفر. قد ايه دلتا بي بيناتهم؟ دلتا بي بيناتهم 20 باسكال. 20 - 0 20 باسكال. لو افترضنا صار في عندي زيادة في هاي اللوسز نتيجة أي شيء، صار في عندي زيادة في اللوسز من النقطة واحد إلى النقطة اثنين. على سبيل المثال صارت بدال 10 باسكال صارت 20 باسكال. شو اللي راح يصير؟ اللي راح يصير إنه الهواء راح يبلش من هون ب 30 باسكال، راح يمشي يخسر طول هذا الطريق 20 باسكال، راح يوصل بالنهاية 10 باسكال. ف10 باسكال والخارج 0 باسكال، الفرق 10 باسكال. ايش يعني؟ يعني دلتا بي هون اصغر من دلتا بي هون. وزي ما بنعرف البرشر هو المحرك الاساس للهواء في انظمة التكييف، زي ما عندي فرق الفولتية وفرق الجهد في انظمة الكهرباء هو اللي بيحرك التيار، عندي فرق الضغط بشكل مشابه بيحرك تيار الهواء أو تدفق الهواء. وبالتالي بما إنه دلتا بي صارت أقل، إذا التدفق راح يصير أقل، لأنه المحفز صار أقل اللي بيخلي الهواء يتحرك من مكان إلى مكان في أنظمة التكييف هو فرق الضغط. ففرق الضغط هون أقل لأنه اللوسز زادت، وبالتالي أنا بستنتج إنه إذا زدت اللوسز في أي دكت راح يقل الفلوريت فيه. ليش؟ لأنه دلتا بي اللي هي بتكون مع الهواء الخارجي مع المخرج راح تقل، وبالتالي القوة المحفزة راح تقل، وبالتالي الفلوريت راح يقل. طيب كيف
اللوسز عندي ممكن تزيد في هذا الدكت. نيجي بنحكي في عنا طريقتين رئيسيتين أو مسببين رئيسيين. الأول هو إنه أصغر سايز الدكت، أصغر أبعاده، يعني بمعنى آخر أقلل الكروس سكشن اريا. فعلى سبيل المثال هون خليت الدكت بدل ما هو 20 ب20 سنتي صار 10 ب20 سنتي، صغرت الدكت. اللي راح يصير إنه اللوسز راح تزيد، وبالتالي بي 2 راح تقل، وبالتالي دلتا بي راح تقل، وبالتالي الفلوريت راح يقل. الطريقة الثانية نفس الدكت بنفس أبعاده، ولكن بضع في الباث أو في الدكت وبستركشن معوق معين. هذا المعوق بيعمل مقاومة، بيزيد مقاومة الهواء، وبالتالي بقل فلوريت، لأنه اللوسز عندي راح تزيد بنفس الطريقة. يعني هون اللوسز زادت بسبب وجود معوق معين، وهون اللوسز زادت على الشمال بسبب إنه صغرت حجم الدكت. فبالحالتين راح أحصل على لوسز أكثر، وبالتالي بنهاية الدكت راح يكون عندي ضغط الهواء أقل، وبالتالي دلتا بي أقل، وبالتالي فلوريت أقل. هذا المعوق اللي بيزيد اللوسز اسمه فوليوم دامبر. صورة الفوليوم دامبر زي ما هي واضحة أمامكم، عبارة عن قطعة على شكل ومقاس الدكت اللي يتركب عليه، سواء كان ريكتانجولار أو كان راوند. ففي زي شفرات بليدز هيك بسكروا وبفتحوا، ممكن مانيوالي في ذراع، ممكن بشكل موتورايز يكون. الهدف منها تقليل الفلوريت من خلال زيادة قيمة اللوسز. خلينا نيجي نلخص الموضوع بالنهاية. بنحكي عندي في دكت في فلوريت معين، وحكينا فيه لوسز خلال هذا المسار. قيمة الفلوريت تعتمد على فرق الضغط مع المخرج بين يعني نهاية الدكت والهواء الخارجي. فكلما زاد فرق الضغط هذا يزداد الفلوريت، وكلما قل يقل الفلوريت. وهذا الفرق يقل إذا زادت اللوسز عندي في الدكت. فزيادة اللوسز زي هون، زيادة اللوسز إما من خلال إنقاص السايز أو الدايمنشنز للدكت، أو من خلال وضع معوق وبستركشن معين اللي هو حكينا عنه فوليوم دامبر، يسبب زيادة في اللوسز بالبرشر، مما يؤدي إلى نقصان في فرق الضغط بين الهواء الخارج من الدكت والهواء الخارجي المحيط أو اللي موجود في السبيس يعني، مما يؤدي إلى إنقاص قيمة الفلوريت. لحتى نوضح اللي حكيناه سابقا بشكل أكبر، نفترض عندنا سيستم كل ديفيوزر فيه بده يطلع منه 200 لتر بير سكند، وعندي 3 ديفيوزرات. فاللي راح اجي اعمل، راح اجي احكي بدي الان مروحة تعطيني 600 لتر بير سكند عند الضغط المطلوب. ايش ضغط المروحة المطلوب؟ باجي بحكي بدي اشوف المسار الاسوأ، الكريتيكال باث. انا عندي باث 1 وباث 2 وباث 3. فباجي بحكي انا بدي اجي اعمل حساباتي لحتى اشوف كم ضغط اللازم اللي هو ضغط اللوسس خلال هذا المسار الاسوأ، اللي بالغالب بيكون ابعد اشي ولكن ليس شرطا. فاذا انت شكيت بين اكثر من باث، بتيجي بتعمل لهم حسابات لكل الباثات اللي انت شاك فيهم، بتاخذ القيمة الاعلى. شو الفكرة؟ انه انت بدك تجيب مروحة تتغلب على الظروف الاسوأ. تمام. فجيت انت عملت حساباتك، وجدت بانه باث 1 10 باسكال، وباث 2 20 باسكال، وباث 3 30 باسكال. تمام. بتروح الآن بتحكي إنه أنا عرفت الضغط للكريتيكال باث اللي هو 30 باسكال، فبدي أروح أجيب مروحة تعطيني 600 لتر بير سكند عندي 30 باسكال. بتروح بتجيب هالمروحة وبتركبها، راح تعطيك المروحة 30 باسكال. ولكن لما تيجي تشغل النظام راح تلاقي إنه ما بيجي بعطيك 200 لتر بير سكند لكل ديفيوزر أو في كل برانش أو في كل اوتلت. ليش؟ لأنه الريزيستنس أو المقاومة في كل باث تختلف عن المسار الآخر. يعني الهواء زي ما حكينا بما أنه يذهب بشكل أكبر إلى المسار صاحب المقاومة الأقل، فرح تلاقي بأنه التدفق في باث 1 رح يكون أعلى من باث 2، وباث 2 أعلى من باث 3. باث 3 أقل تدفق لأنه أكثر مقاومة. فطبعا هذا راجع لإيش؟ راجع إلى إنه دلتا بي في الباث 1 أعلى من باث 2، وباث 2 أعلى من باث 3. حكينا دلتا بي اللي هو فرق الضغط بين الهواء الخارج من الديفيوزر أو من مخرج الهواء والهواء الأوتلت اللي هو بالسبيس أو الامبيانت أو الهواء الخارجي. تمام. فهون فرق الضغط أعلى من هون، وهون أعلى من هون. ليش؟ عندي هون 30 باسكال هواء المروحة. تمام. فالهواء بيطلع معه 30 باسكال،
لحتى يمر من هون لهذا الباث راح يخسر 10 باسكال، فبيطلع 20 باسكال. 20 باسكال اللي هو الخارج من الديفيوزر، على اعتبار انه صفر جيج اللي هو الهواء الخارجي، فبطلع 20 باسكال. هون كذلك الامر، عندي 30 باسكال طول هذا المسار بيخسر 20 باسكال فبطلع 10 باسكال. هون 30 بيخسر 30 طول الطريق فبطلع 0 جيج. تمام. فهذا الحكي راح يؤدي الى انه الفلوريت راح يكون يختلف من برانش الى برانش. راح نلاقي هون في عندي 300 لتر بير سكند على سبيل المثال، وهون 250 وهون 50، يعني انا اللي بدي اياكم 200 200 200. طيب شو الحل في هاي الحالة؟ الحل انه احد امرين. طريقة اللي هي بنحكي عنها الاير بالانسنج، اللي هي انا باجي بحط فوليوم دامبر على كل مخرج هواء، كل برانش، يعني هون وهون وهون، وبصير اسكر البليدز او شفرات الفوليوم دامبر لحد ما اوصل اللوسز المطلوبة، وبالتالي بحصل على تدفق هواء متساوي لكل برانشات. كيف يعني؟ يعني باجي بركب هون فوليوم دامبر وهون فوليوم دامبر، ونظريا هون مش لازم يتركب فوليوم دامبر، ولكن ممكن اركب، غالب يركبوا، ولكن اذا كانت حساباتك صح وشغل 100% انت فعليا مش بحاجة هون لفوليوم دامبر. فالصح انه انت تركب هون فوليوم دامبر وهون فوليوم دامبر. شو بتسوي؟ هذا عندي هون 10 باسكال هذا الباث، بروح بصير اسكر الفوليوم دامبر بشكل جزئي لحد ما اوصل انه هذا الباث تصير اللوسز فيه 30 باسكال. وهون كذلك الامر، بس هون فعليا راح تكون عندي شفرات او البليتس تبعون الفوليوم دامبر مفتوحات اكثر من باث 1. ليه؟ لانه هون بدي اعمل لوسز اقل، هون لازم اعمل يعني اخلي الفوليوم دامبر يعمل لي 20 باسكال لحاله، هون لازم اخليه يعمل لي فقط 10. ليه؟ لحتى هون يوصل التوتال لوسز 30، وهون اللوسز التوتال 30. فبصير عندي باث 1 اللوسز فيه زي باث 2 زي باث 3، فبصير عندي 30 باسكال 30 باسكال 30 باسكال. فبصير زي فكرة المقاومة اللي حكينا عنها قبل شوي للكهرباء، بانه اذا كان في تيار ومر على تفريغ التوازي راح يتقسم الكرنت بشكل متساوي في حال تساوي المقاومات. فهون كذلك الامر راح يصير انت في عندك تقسيم بالتساوي بسبب تساوي ايش؟ تساوي اللوسز. فمن خلال انك تضع فوليوم دامبر على كل برانش وبتخليه بتعايره على اساس يعطيك لوسز المطلوبة، بتصير هون عندك 30 وهون 30. هون حكينا ممكن ما تركب، ولكن يعني بنركب من باب الاحتياط. فهون ايضا 30 باسكال، فبتحصل على 200 200 200 لتر بير سكند. وهذا هو الاير بالانسنج. حبيت انك تزيد الفلوريت في هذا الديفيوزر بشكل اكبر، ايش بتعمل؟ بتقلل اللوسز تبعت الفوليوم دمبر. وهون كذلك الامر وهون كذلك الامر. الان الطريقة الثانية بانك تزيد اللوسز في هاي البرانشات. كيف؟ بانك تصغر سايز الدكت. فانت لما تصغر سايز الدكت، تمام، بتزيد اللوسز، مما يؤدي هذا الى انك تقترب ولو بشكل يعني جزئي من الاير بالانسنج. فانت هيك بتعمل شغلتين مع بعض. اول اشي بتوفر ماتيريال، تمام، بدل ما تجيب مثلا دكت 20 ب20 ممكن تجيبه 20 ب15. ثانيا انه انت ايضا تقترب من الاير بالانسنج. ممكن بعض البرانشات ما تحتاج بالانسنج او تصير عملية البالانسنج اسهل. فانت كمهندس مصمم الان عارف انه الضغط، يعني انت هون بدك تعمل 30 باسكال، بعدين تضيع منهم يعني بسبب انك تعمل اير بالانسنج بدك تحط فوليوم دامبر وتضيع اللي دفعت عليها مصاري وضغطته. طب انا من البداية ليش احط سايز كبير؟ احط سايز صغير وزيد اندولوسز، اوكي ما في مشكلة، وانا هيك بعد ذلك بدي اقوم بعملية زيادة المقاومة على هذا الباث لحتى اوصل لنفس قيمة الكريتيكال باث. فالمهندس المصمم الفاهم شو اللي قاعد بصير بيعرف انه مقاسات هاي البرانشات غير مهمة اطلاقا على اللوسز، المهم هو الكريتيكال باث، بشرط تكون انه حاط بعين الاعتبار انه ما تزيد السرعة عن قيمة معينة. تصغير قيمة ابعاد الدكت او الاريا للاريا، يعني للكروس سكشن اريا، تقلل مساحة الكروس سكشن اريا، راح يؤدي هذا الى زيادة السرعة. فبدك تكون حاطط بالك انه ما تزيد السرعة الى حد معين او انه تزيد عن حد معين. بهاي الطريقة انت بتكون وفرت ماتيريال وبتكون عملت اير بالانسنج بشكل جزئي.